نيبال. نيبال بلاد رقم 14 اللي كنسافر ليه بوحدي، بلاد اللي تعرفت عليه اول مره عن طريق صديقه اللي مشات وعشت احسن تجارب تما، بلاد اللي ما كان عندي عليه حتى شي فكره من غير انه فيه اعلى جبال العالم وانه جا ما بين جوج ديال القوى اللي هما الهند والصين. سافرت الهند وعشت في الصين، ولكن شي حاجه فيا كانت باغاني نسبق نيبال على بلاد اخرى كنت نقدر نسافر لها. سافرت لنيبال بفكره واحده، انني نجرب نكتشف نتلاقى مع ناس ونتعلم من الخيب والزوين اللي كاين في البلاد. دابا فاش كنفكر ما علمني نيبال غير زوين. Hi, going to Nepal. Oh wait, I'm in Nepal. I get to Nepal وخديت الفيزا ديالي و I'm super excited. I did it. Let's go. And it is best in Kathmandu or in Bukhara? Bukhara. Bukhara. اخيرا وصلت الهوستل. j'arrive pas à croire. واو المطلع بحال عود ماشي. دونك وي يلا وصلت وكاينه وحدي في لاشومبر. خديت ان دورم بنات. نيبال الزناقي ديالها فكروني بزاف فلاند. دابا تنفكر انني نخرج فيت باسكو كاين واحد الكوشي زوين كاتماندو العاصمة كلشي فيها كيفيق الحواس ديالك، من الأصوات ديال الطوموبيلات للمطار الريحة ديال البخور اللي كتشم فين ما مشيتي، بحكم أن في كل شارع كاين معبد. الغبرة الكتيرة اللي كتفكر الواحد بالزلزال اللي دمر البلاد في سنة 2015. التقيت بأحد السكان اللي قال لي أنه كاتماندو إما كتبغيها ولا كتكرهها، وأنا شخصيا اختاريت أنني نبغيها. संपूर्ण भक्तजनहरूको
يلا رجعت الهوستل ديالي اول نهار ليا في كاتماندو. it was so good هاد الاحساس هذا ديال لينا نكون في بلاصه بعيده بزاف ومكنعرف حتى شي واحد وكتلقى مع ناس جداد وكدوز معاهم دي مومون زوينين كنتعرف عليهم شويه كتعرف عليا شويه. سي لا دي بلو غران بليزير في هاد الحياه بالنسبه لي انا شخصيا. I'm excited. time to say goodbye. هاد لا شومبر اللي ما كان فيها حتى شي واحد كنت فيها انا بوحدي. ستي $2 الليله. صباح الخير. انا دابا غادا اولي في كاتماندو فينالمون. I'm super excited و جو بونس الطاكسي ديالي جا. بعد 3 ايام في كاتماندو دابا غادي تبدا المغامره ديالي. اخيرا لقيت عائله نيباليه اللي محتاجه المساعده واللي قبلت انها تستضيفني عندها. صراحه ما كان عندي حتى شي فكره شنو نقدر نتوقع ولكن كنت كنتمنى حاجه واحده في قلبي هي انها تكون تجربه اللي ما غاديش تنسى. واللحظه اللي وصلت فيها القريه ديالهم عرفت انني ما عمري غادي ننساها في حياتي. هذا الراجل الكبير بحكم ان الوجهه ديالي كانت بعيده ووسط التلال قرر انه يوصلني حتى للدار. طول الطريق وانا تابعه هو كيكلمني بالنيباليه وانا كنجاوب بالانجليزيه وحتى واحد فينا ما فهم الاخر شنو كيقول. بقينا هكا حتى وصلني لباب الدار وتاكد اني بانه I think I am at the workaway house and this old man helped me to come here. Let's see. اليامات اللي دوزت في فاسكوت عند روبا وريكيش كانوا من احسن ذكرياتي في النيبال. عشت مع عائله اللي حساتني كاني جزء منها. كنت كندير كل شيء والو في نفس الوقت. You like carrots? It's your favorite vegetable? الحاجات اللي تعلمت من روبا غادي يبقاو معايا حياتي كامله. وهنا ما كنهضرش غير على احسن شيء دقت في حياتي واللي علمتني نصوبو ولكن على الرؤيه ديالها للحياه والحكمه والقوه ديالها في تخطي بزاف ديال الازمات اللي دازت منهم. روبا ما عمرني نسى وجهها فاش يلا جيت وعرفت اني من افريقيا. ما قدرتش استوعب كيفاش ان شخص بشرته بيضاء يقدر يكون من القاره الافريقيه. Washington, come here. What are you doing on the couch? Enjoying my time. You're enjoying the comfort? Hello. This Sirius. Yes, your name is My Sirius. name is Summer. Summer, and you're the best guys ever. You're the cutest, smartest. Yeah, you're my best. We're best friends, right? This Abby. I'm your best friends. Not best friends. Not best. I thought we were best friends. This Summer. This summer. This cities. This summer. This cities. This summer. Hey to you. Happy birthday to Kathy. روبا كانت وقت ما كنجمعو كتقول لنا انه رغم ان ما عندهاش الامكانيات باش تسافر العالم غير انها كتحس بحال انها سافرت وكتسافروا عن طريق الناس اللي كيجيو من العالم كامل لدارها. Oh my god.